اخرى من بسم الله. اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بالصحة جيدة وتكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مباركة البنات، والله يدخل علينا هذا الشهر بالصحة والهنا وباش ما كنتمناو يا ربي يامين، وبطولة العمر يا ربي. كنتمنى ان شاء الله تبقاو معايا حتى النهاية. شفتوا في العنوان البنات، اليوم غادي نشارك معكم واحد الطريقة خطيرة ديال تشكيل الشباكيه للمبتدئات اللي مازال يعني بادين في هذا الميدان، وبزاف ديال البنات ما كيعرفوش يشكلوا، عندهم ديما الخوف من التشكيل ديال الشباكيه. واليوم في هذا الفيديو جبت لكم الحل وجبت لكم واحد التشكيل الشباكيه ساهل ساهل بزاف. المهم كنت déjà حطيت لكم واحد الفيديو قبل شكلت لكم فيه واحد الطريقة ديال الشباكيه هذيك معروفة، وغادي نخليه لكم هنايا في صندوق الوصف. هذا فيديو يعني اخر اللي وريت لكم فيه واحد الطريقة خطيرة خطيرة جدا. المهم نتمنى الاعجاب ديالكم هذا الفيديو وتبقاو معايا باش نوري لكم الطريقة. المهم البنات، هنايا عندي العجينة ديال الشباكيه كيف ما كتشوفوا، قطعتها بداك المرشم اللي ديما كنوريه لكم، انا هذاك هو اللي كنستعمل. المهم هنا لقيتوني كنت كنوري لكم. المهم شوفوا، فيه خمسة، كنطوي وحده على وحده وحده على وحده حتى كنكمل كلشي. من بعد كناخذ غير واحد الجنب كندخلو من الداخل ديال الشباكيه وصافي، كنصوب ليها الجنيبات ديالها. الا كان فيها بزاف يعني ديال الزيادة كنقطع ليها، ولا كانت هكاك غير شوية ما كنقطعهاش، كنخليها غير هكاك. ها نتوما كتجي بحال الضفيره ديال الشعر. شوفوا يعني هذه واخا تكونوا كاع يعني عمركم ما درتوا الشباكيه في حياتكم غادي تعلموها، حيت انا هذه غادي نبقى نديرها معكم بزاف ديال المرات باش تفهموها. سلام تحرامي تغتو عاود والسيور خص مازيغ مي بدي خص فيديوس صعرف تتو قولي لا شان معروف والسيور خص مازيغ مش نتمنى غادي مليح. عواشركم مباركة. اخا غادي ان شاء الله رمضان الصحة درهنا من يتمنى بنادم ان شاء الله الحياة الناس توذات الصحة السعادة المرة من يتمنى شان حاجة بنادم قد غاص الحياة الناس. المهم نهار وقت كي كنتي طريقه نشكل الشباكيه تزدو الطالة في حراميني هوني فسوس تو غادا تجينا كي كنت لايف ثاني غادي في حرامين دي انستغرام وغاس نتشارك كونيكسيون يوتيوب تغشني غاس ندي في انستغرام ديال لايف. المهم هذه حرامين كنت خزانتها كي دانيتا. بالنسبة للعجينه غاري الشكل يعني قص خمسة. المهم هكا كنت ليس خمسة. المهم خزانت فصغيشت نخيشت نخيشت نخميت كمارغ يجن وغزديس يتكسي وهي يخدم ونغني تشيخ مني. المهم تقصي غاسي غزديس اني مالا ليس طاس مالا ليس زوج تتشنت مني قا كنت تزد مشنو خميت مون تشوف خزات حرامين تزد ثوهن تهن، وخصوصا من يطولها انت خميت تاف خميت تاف خني طولها الشكل الشباكيه. المهم قا كنت شنق كنت خزانت يشتن خيشتن فص غيشتن خيشتن هركم رغم مرة توارد خميغه كاملة غازم خدير وسط تديس خمسة ثلاثة كسيت جهة نغني جهة نغني تجي خدي سنين ومن بعد تسلف غدي جنو غزدي سواها سنقرب صافي عاد رغتث تفص غاسي غزدي ساني مليح مع ذي زيادة تكس غا شويت ما راه والو تجي خدتها مني هكا كنت عاد رغاس تغزي خاطر حالي ماش تتس عاد تزند خميت تاف كم شوفي درنت خميت تاف من السنتير خالتنا. درنا فيها اللوز وهذه ديال اللوز البنات، هذا الشكل ديال اللوز كيجي خطير البنات صراحة ساهل ماهل. غادي تنوضوا غادي تخلطوا المكونات وغادي تعاونوا الا انتم بزاف في الدار، والله العظيم هذه سهلة. تستاسد ضو الدار ثوهن الا ما روات خص انت كنت صراحة والله ثوهن الطاس هكا كنت كنتي السينيات زعما جبت تاسة حرامين مترامات طاس حسن هكا كنت مش تستزد ضو الدار زا. المهم الخوقه تجي اختي دي بنديخه بنديخه قاع عماق كنت تشنخ هكا كنت عاود عماق ثانيتا. خاطني هنا غازي نغيكرم كلشي خص. البنات باش تعرفوا وتفهموا اكثر. الحاجة الا كتعاود بزاف دغيا غادي تهزوها. المهم شوفوا البنات، كنطويوها وحده على وحده، وحده على وحده، وحده على وحده كما قلت لكم. كنقلبوها هكا في الوسط، من هنا كنخليو ثلاثه، هنايا كنخليو جوج. كنقلبوا هاد الجنب داخل وكنخرجوه غير واحد الجنب، اما هذا كيبقى هكاك. كنبلعوه هكا، الا اخرج لكم بزاف كتقطعوا شوية باش ما تجيش معيقه، وكتحكموا فيها نتوما بيدين ديالكم، كتصاوبوها وكتجي. شوفوا كيفاش كتجي، شفتوا كتجي خطيره، خصوصا ملي كطيب عاد كتبان نيشان. شفتوا؟ ها نتوما شكلت هنايا، غادي نديرها هنايا في واحد الصينيه. ها نتوما حتى نكمل كلشي، كنكمل كاع الشباكيه ديالي. المهم البنات، وحده على وحده كطويوهم، تسحو في الوسط، كتقلبوا واحد الجنب والاخر كتخليوه هكاك، كتبلعوا هكا الجنيبات. فيها بزاف كتقطعوا، تنقصوا بها، تنقصوا منها عفوا، وصافي كتبلعوها. كتجي شوفوا ساهله مهله، ما فيها بزاف ديال التماره، ما فيها العدم، ما فيها والو. جالسين جالسين، تنوضوا تقلعوا الغزال عليكم وتنوضوا ديروا الشباكيه حتى نتوما ان شاء الله. شوفوا البنات، ها نتوما واحد الجنب كنخرجوا هكا، ها نتوما كنقصوا شوية من هنا شوية من هنا وكنفتحوها هكذا. هاكا كنت في حرمين باش تورنت غزي خالة مجديتاس يتزدم شو في ذرنت. المهم اخي كنت نوتون عما خنتا تجينا يشتعاوت بيتيما. المهم المعاون مش تورنت الخوقة وخاضو زغام في حرمين وسيتو قيروان من على حسن من ترى ما تصغت كور حسن. ويما قرخوث شي عزشت الطاف شا كنت شنغ مشاف قيمة هونيكا. سير خصك تغطي فيا الطاس. ما كتفيديش تخرج الطاس. طاس بسم الله.